अनोखा निराला वो ज़ीशान आया, वो सारे रसूलों का सुल्तान आया। अरे कजकुला हो, अरे बादशाह हो, निगाहें झुकाओ, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. رب اغفر لي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو أعوذ بالفلق إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. ابن مكاكي مزيدا وارفع عنا يا كريم يا رحيم يا الله. آمين. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا اللهم صل وسلم على مولانا عليه. محمد وعلى آل رسولك سيدنا بنا مولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك وبارك وسلم عليه. عليه. آمين. اللهم اهدنا صلاة تقواها زكينا دقين دكارا آمين. انت ولينا مولانا يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر ثواب ما كان من كلامك العزيز. آمين. هذه الجنة راسلة رحمة نازلة بركة شاملة آمين. وتوبة كاملة من إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاصة. آمين. ثم إلى أرواح الأنبياء والأولياء والعلماء والفقهاء الصديقين والشهداء والصالحين. آمين. ثم إلى روح قدر رباني وروح سبحاني محبوب سبحاني ما شكر رحماني إني نوراني سيدنا الشيخ محي الدين عبد القادر قدس الله العزيز. ثم إلى أرواح الشيخين كلهم ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم جل وجلاله وتشريفا وتعظيما وتكريما. اللهم اغفر لنا من خطواتهم. اللهم افتح قلوبنا بطاعتهم. اللهم نبر قلوبنا بأنوارهم وامددنا من مددهم وأكرمنا بكرامات يا رب الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل وسلم على حبيبك سيدنا مولانا اللهم صل وسلم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جزا الله عنا نبينا وسيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه أمة السلام بما هو أهله عدد ما في علم الله ودوام ملك الله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفرك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد خذ بالإله ولا تلذ بسواه من لاذ بالملك الجليل كفاه ملك عظيم الشأن فرد واحد بدر الكريم الشفع جل ثناؤه أسماؤه دلت على أوصافه وتعلمت وتقدست أسماؤه كل عليه معبل ومؤبل منه الرضا لمن أرضاه وإذا كاد بشدة أو كربة فضل الكريم وكل سريع إياه يكسب كروبك عاجلا فيحلها ولك وكم من غارق أنجاه فضل إله مدى الزمان والذبه ما خاب عبد الله في مولاه من الشدائد من يحل وذاك من للنوائب والخطوب سواه تسبح السماوات العلا والأرض والأشجار والأموات والعرش والكرسي المحيط بعلمه والشمس والقمر المنير ضياء والطير في جو السماء برزقه والحوت وسط البحر ما ينساه وكذلك الوحش المشرد في الفلا يسعى إليه الرزق نحو فلاه سبحان من لا يستعين بناصر فإذا تجالى جن إلهي كفاه نادي بصوتك يا مهيمن يا قوي يا من تعالى في علو سماه يا رب يا حنان يا منان يا ريان يا سلطان يا الله يا رب يا حنان يا منان يا ريان يا سلطان يا الله رب يا حنان يا منان يا ريان يا سلطان يا الله عبد ببابك واقف متضرع مستغرق مستغفر بخطاه فمن عليه بتوبة مقبولة واغفر له زلاتي يا رب قلت بعبدك سيدي عبد الرحيم والمسلمين ومن يحل حماه ثم الصلاة على النبي وآله ما لا برق واستنار سناه بل بحرمة شيخنا عبد الرحيم مقصود قارئ نظمه ومناه الله زاد محمدا تكريما صلوا عليه وسلموا تسليما يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي ما لي سواك ولا قلبي الى احد فانت نور الهدى في كل كائنة وانت سر الندى يا خير معتمد وانت حقا حياد الخلق اجمعهم وانت هادي الورى لله ذي السدد يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد يا من تفجرت الانهار نابعة من اصبعه فروى الجيش بالمدد اني اذا مسني ضيم يربعني يقول يا سيد السادات يا سندي ليس بنعم الى الرحمن من زلد وامن علي بما لا كان في خلدي وانظر بعين الرضا دائما ابدا واصبر بدونك تقصير مدى امري واعتف علي بعفو منك يشملني فانني عنك يا مولاي نمرني اني توسلت بالمختار اشرف من رقى السماوات سير الواحد الاعدي رب الجمال تعالى الله خالقه ومثله في جميع الخلق لم اجد خير الخلائق على المرسلين ذرا تخري
الأنعام وهاديهم إلى الرشد به التجأت لعل الله يغفر لي هذا الذي هو في ظني ومعتقدي ومدعوه لم يزل أبي مدى عمري وعبده عند رب العرش مستندي عليه السلام لم يزل أبدا مع السلام بلا حصر بلا عدد والآل والسرب أهل المجد قاطبة أهل السماء وأهل الجود والمدد والصلاة على خير البرية من أتى إليه بوحي الله جبريل فيل الصلاة على خير الهدى جرى ما لعل الملك من آفاق نجمائي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم يا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليك يا نبي الله. اللهم صل وسلم عليه يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أمته وسلم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين تذكر الجيران بذي سلمي ما زدد معجرا من مقلة بدمي أمحبت الريح من تلقاء قاضمة وأغمض البرق في الضمائم وما لعينيك إن كل الفضاهمة وما لقلبك إن كل السفك يهمي آية الحب منكدم ما بين منسجم منه ومضطرم لو الهوى لم ترك دمعا على قلل ولا أجد لذكر البان والعلم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عضول الدمع والسلم وأثبت الوجد خطي عبرتي وضنا مثل البهار على خديك والعنمين أكثر طيف من حركني والحب يأترض اللذات يا عالمي بالهوى الأذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم حاجتك حالي لا سري بمستدر عن الأوساط ولا بمنحسم ما أنت للنصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العدال في سمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير فهمت نصيحة سيمي في والشيب أبعد في نصح عن التهم وعند بالسوء ما طال من جالها بنذير السيب والغنم وانبعوا بعزازي نبات أجوال طفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لمن على وذم ودوا الفرار فكادوا يفرطون به أشرار سالت مع الإكرام والرحم تمضي الليالي ولا يدرون عندها ما لم تكن بالليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قدم إلى لحم العدا كريم يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتدم من كل منتدب لله محتسب يسكو بمسترسل للكفر مستلم حتى بدت ملة الإسلام ولي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مقبولة أبدا منهم بخير عبد وخير بعد فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسلا هم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مستديم وسل حنين وسل بدرا وسل وعودا فصولا هتف لهم من الوخم المسلر البيض عمرا بعدما وردت بها العدا كل مصفد من الأمام مولاي صل وسلم دائما أبدا يا حبيبك خير الخلق كلهم
والكاتبين بسنبلات ما ترك كلامهم حرف جسم غير منعدم شاك السلاح لهم سمة ميزهم والبرد يمتاز بالسمة من السلام إليك رياح النسر نشرهم فتنسب الزهر في الأكمام كل كم كأنه بظهور الخير نبت ربع من شدة العزم لا من شدة العزم قالت قلوب العيد من بأسهم فرق فما تفارق بين القتل والبغم ومن يكن برسول الله نصرته عند القوم أسد في أجامها تنجمي والاحترام ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم للهادي فمي أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الهادي ذي الأمن يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الهادي ذي الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والتابعين له أهل التقى والنقى والعلم والكرم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان للكرم وعن سعيد زبير الحاج وابي عبيدة وابن عوف العاشر الكرم وابن عظيمها وابن قريها لقد سألتك يا الجود والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نور إله سما قلب الغريب كما نورت قلب الإمام من ناس غزالي يا رب أعطي لنا علما وفهما كما أعطيت يا ربنا لسه غزالي يا ربي يسر لنا كل الأمور كما يسرت يا ربنا للهادي غزالي ما من قلبي ولي وكي வைத்தது போல் எங்களின் கல்புகளை ஒளி வாக்கி வைத்தருள்வாய் வாசாலிமான் பெருமை கொடுத்தது போல் மேலான இல்முதனை எங்களுக்கும் தந்தருள்வாய் வாசாலிமாமின் கர்மம் லேசாக்கி வைத்தது போல் எங்களின் கர்மங்களை லேசாக்கி வைத்தருள்வாய் இறைவா உன்னேசர் எல்லாக்கும் மேலவமேல் நிறைவான சாந்தி மலை நீரோடி பொழிந்தருள்வாய் மௌலாய சொல்லி வசல்லிம் தாயிமன் அபதா அலா ஹபீபிக கைருல் கல்பி குல்லிஹிம் பலஅல் உலா பிகமாலிஹி கஸஃபத் துஜா பிஜமாலிஹி حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله كثيرا برحمتك يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نتوسل بقراءة القصيدة المباركة إليك آمين. أن تعطينا خير الدارين عاجلا وآجلا بفضلك وكرمك وتقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين بحرمة حبيبك ونبيك وصفيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتشفي أمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك وسلم عليه. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من ذهاب الدولة آمين. وتغير النعم آمين. وتحويل العافية آمين. ومن غلبة الشقاوة آمين. ونسألك الأمن والأمان آمين. والعفو والعافية آمين. في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أحمد الله الوالي صلى على خير النبي باسم خير منجلي يا سيدي خير النبي توبة طلبت منك يا شفيع المذنبين ثوبت خير عن سواك سيدي خير النبي جل عبد مخلص من انسداد المذهب حب حب القبور يا سيدي خير النبي خفت من نفسي هلاكا قبل عرفاني مبيد العيدا مجلس يا سيدي خير النبي اتركل يا فاطمة நஜாத்தை தருவீர் ஃபாத்திமா ஏழை மனுக்கள் கேட்கும் துஆவை ஏற்றுக்கொள் யா ஃபாத்திமா நாளை மஹ்ஷர் வேளையில் நஜாத்தை தருவீர் ஃபாத்திமா ஏழை மனுக்கள் கேட்கும் துஆவை ஏற்றுக்கொள் யா ஃபாத்திமா நாளை மஹ்ஷர் வேளையில் நஜாத்தை தருவீர் ஃபாத்திமா நாங்கள் நடத்தும் மஜ்லிஸில் நாடி உங்களை அழைக்கிறோம் தாங்கள் வந்து ஆதிராக வேண்டும் யா ரசூலல்லாஹ் நாங்கள் நடத்தும் மஜ்லிஸில் நாடி உங்களை அழைக்கிறோம் தாங்கள் வந்து வேண்டும் யா முஹியத்தீன் நாங்கள் நடத்தும் மஜ்லிஸில் நாடி உங்களை அழைக்கிறோம் தாங்கள் வந்து வேண்டும் யா முர்ஷிதே யா சூஃபி சலாம் அலைக்கும் யா நூரி சலாம் அலைக்கும் யா மோதி சலாம் அலைக்கும் சூஃபி ஹஸரத் சலாம் அலைக்கும் லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் முஹம்மதுர் ரசூலுல்லாஹ் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم மதி பிறந்ததோ மானிதி திறந்ததோ மதி பிறந்ததோ மானிதி திறந்ததோ என் கதி பிறந்ததோ வருக அஸ்ஸலாம் அலைக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் ஆதி தூதரே அருளான வேதரே ஆதி தூதரே அருளான வேதரே என் ஆசை நாதரே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்க அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் மகிழ்ந்ததே ஒளிவால் நிறைந்ததே அகமகிழ்ந்ததே ஒளிவால் நிறைந்ததே என் உலம் குளிர்ந்ததே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்க அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் கஸ்தூரி வாசமே தினம் கமழ்ந்து வீசுமே கஸ்தூரி வாசமே தினம் கமழ்ந்து வீசுமே
பலகாத தூரமே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்க السلام عليكم السلام عليكم அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் கோமா நபி மேல் அழகிய வடமாய் கோமா நபி மேல் அழகிய வடமாய் போத முஹம்மது பூசிரியை நீரா பிரியது நீங்கள் முஹம்மது சிங்கம் பொருட்டார் இதுவே இயம்புறும் பதமாய் காரணம் இதுவே இயம்புறும் பதமாய் கருதும் முஹம்மது பூசிரி ஒரு நாள் அருகிலோன் மலிதாக தூக்கத்தில் பரிவட்டம் கொண்டு போற்றி புகழ்ந்து தடவியதாலே போற்றி புகழ்ந்து தடவியதாலே போதும் முஹம்மது பூசிரியே பெண்களின் இனிய நாமம் புரதா அல்லது புருதாவென சூட்டி உலகம் புகழும் மகிழும் பூவே உலகம் புகழும் மகிழும் பூவே ஓதும் முஹம்மது பூசிரியே மகிழும் ஏழை பயசதகென்போர் ஆமீன் பிணையை பொறுத்து ரட்சித்து சல்லி வசல்லி முஸ்தபா நபி மேல் சல்லி வசல்லி முஸ்தபா நபி மேல் சாரு முஹம்மது பூசிரியே பாடிடும் மஜ்லிஸ் நபவியினர்களே பாவ பிழைகளை பொறுத்து ரட்சித்து சல்லி வசல்லி முஸ்தபா நபி மேல் சல்லி வசல்லி முஸ்தபா நபி மேல் சாரு முஹம்மது பூசிரியே முஹம்மது முஸ்தபா நபி மேல் ஆசையாய் பாடிடும் நாயகமே ஞானி சையதுவின் புதல்வர் முஹம்மது ஞாபகம் பூசிரி தாயகமே சல்லி வசல்லிம் தாயிமன் அபதா அலா ஹபீபிக خير الخلق كلهم يا سيدي سندي فوزي ويا مددي كل ظهيرا على الأعداء بالمدد مدير إرض وخذ بيدي مدى مددي خليفة الله فينا محيي الدين دي سندي فوزي ويا مددي كل ظهيرا على الأعداء بالمدد مدير إرض وخذ بيدي مدى مددي خليفة الله فينا محيي الدين قولاني بمريدين أجيك الأكوان وبعبيدك عبدا دائما ندوى ومن جنودك مقداما إليه الأمير أمير محيي الدين هذه صراطا أنت سالكه والله أعتقه فأنت مالكه ونجيب لنا فيها مالكه سلطان كل ولي وحي الدين صلى الله مدى ملوذ العلم مقام على محمد الخليل خير مقام عليه والذين رشاد يقام فسلوا يشفع لي يا محيي الدين طبيبين لهم مؤسس الدين يحيين أجسادهم لله لدين مستبشرين بفضل الله في الدين فمنهم من تبصرني محيي الدين الحمد لله حمدا دائما أبدا والحمد
الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الحمد العالمين على ما كان يريد الحمد لله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عالمين الصمد عن الولي الناظري المركزي يا صاحب النور كل ناصر في السمع والأعلى وحسن البصير وبطول عمر لا بعمر قصير يا مجمع الخيرات يا عبد القادر صاحب النور كل ناصر في السمع والأعلى وحسن البصير وبطول عمر لا بعمر قصير يا مجمع الخيرات يا عبد القادر يا صاحب النور كل ناصر في السمع والأعلى وحسن البصير وبطول عمر لا بعمر قصير يا مجمع الخيرات يا عبد القادر كل ما لدي يوم فخر الفاخر لشدائد الدنيا واليوم الآخر وذخيرة لي يوم دخل الزاخر هذه الرتبات يا عبد القادر صلى الإله على النبي الطاهر والآل ذكرهم ذخيرة الذاخر والصحب والتوبة أهل مفاخر وعليكم يا شيخ عبد القادر رضوان رب العالمين الصمد علي الولي الناظري المركزي يا ربنا يا ربنا يا ربنا رب صل على النبي محمد محفل العلماء أيكم عدم علما لقال صدقة الله نجد الولي وريد الدهر منفرد في عصره وإمام صدقة الله نجل الولي سليمان الذي بوضوء النار مكة ترفع صدقة الله بسر ازدراه بدار داره ودرا لوالد الردي صدقة الله إن أحمد شمسا والصحاب صلاحا قد أضيف لدين صدقة الله لا همومهم بالله صل على من زار روضته والآل وصحبه سلم صدقة الله يا جدنا شيخنا يا من لنا صدقة جارية كانت بنعمة الله نستجب ما مدحناه عليك فكن بنا شفيعا لأخرى صدقة الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. நமது மஜ்லிஸ் நபவி இன்றுடன் 547 மஜ்லிஸுகள் நிறைவடைந்துள்ளன. அல்ஹம்துலில்லாஹ். வல்ல ரஹ்மான் நமது மஜ்லிஸை கபூல் செய்தருள்வானாக. இந்த மஜ்லிஸை கியாம நாள் வரை இஹ்லாசுடன் நடைபெற அருள் புரிவானாக. ஆமீன். மேலும் நமது கண்மணி நாயகம் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அன்னவர்களின் பொருட்டினாலும் குதுபுல் அக்தாப் பௌதுல் ஆலம் அஷேக் சையீத் முஹியுத்தீன் அப்துல் காதிர் ஜீலானி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அன்னவர்களின் பொருட்டினாலும் இமாம் பூசரி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு அன்னவர்களின் பொருட்டினாலும் மற்றும் ஏனைய நாதாக்களின் பொருட்டினாலும் நம்முடைய நாட்ட தேட்டங்களை நிறைவேற்றி தருவானாக. ஆமீன். இன்றைய மஜ்லிஸின் தபரிக் செலவினை பிரபு ஹலீமா உமைரா அன்னவர்களின் குடும்பத்தார்கள் ஏற்றுள்ளார்கள். அன்னவர்களின் ஹக்கிலும் அன்னவர்களின் குடும்பத்தாரின் ஹக்கிலும் துஆ செய்வதோடு
அன்னவர்களின் குடும்பத்தைச் சார்ந்த மரஹுமாக்களின் பேரில் யாசின் கத்தம் ஓதி ஈசால் தவாப் செய்யப்படும். மேலும் நமது மஜ்லிஸின் முஹிப்பீனான உமர்தங்கள் அவர்களின் தாயார் அல்-ஹாஜா எம்ஓ ஆசியா ஹதீஜா லப்பை அவர்கள் 14ஆம் தேதி இரவு வஃபாத்தாகியுள்ளார்கள். இன்னா லில்லாஹி வ இன்னா இலைஹி ராஜிஊன். அன்னவர்களின் பேரிலும் ஈசால் ஹத்தம் ஓதி துஆ செய்யப்படும். அல்லாஹ் மக்ஃபிர் லஹா வர்ஹம்ஹா. மேலும் நாதாக்களின் உருஸ் நாளானாக இன்று ஷேக் அப்துல் லப்பை சதக்கலி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு, ஷேக் அப்துல் காதர் ராஷித் கோயா தங்கல் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு, ஷேக் அப்துல்லா அல் ஃபாயிஸ் தஹ்சதானி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு, சையீத் முஹம்மது ஜுபைர் அல் பாஃபகி ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு, ஷேக் அஹ்மத் ராசா கான் ஆலா ஹஸ்ரத் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹும் அன்னவர்களின் பேரிலும் ஈசால் ஹத்தம் ஓதி யாசின் கத்தம் ஓதி ஈசால் தவாப் செய்யப்படும். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும். سيدنا شفينا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ميلاد سيدنا من المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الى سيدنا الامام مرحبا ابي عبد الله محمد بن الشافعي رضي الله تعالى عنه الى روح سيدنا امام المحدثين ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري رضي الله تعالى عنه ميلاد سيدنا ابن الخطاب والرضوان الشيخ الله تعالى قدس الله العزيز رضي الله عنه ورضي عنه ميلاد سيدنا القطب الاكبر والروض الاشرار ابي الحسن الشاذلي رضي الله تعالى عنه ميلاد سيدنا مهدي رسول صاحب البرده الامام شرف الدين ابي عبد الله محمد بن الحسري الله تعالى عنه ثم الى روح شيخنا احمد لله وللنبي قدس الله سره وسائر الانبياء والاولياء اجمعين. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين الله عليه وسلم. تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباءهم وآباؤهم لقد حق القول وهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم سدا خلق سدا غاشيناهم لا يبصرون. ذكر خشي الرحمن بالغيب والشم وفتح أجر كريم. أنتم ما قدموا وآثارا كل شيء حسينا فيما مبين وذكر زكريا رجال المرسلون يسألون ما فعلنا بذات مقاوين عليهم مرسلون قالوا ما أنتم إلا مشكورون وما زعمنا شيئا قالوا ربنا يعلمنا مرسلون ما إنا إلى البلاغ المبين قالوا إنا تيأنا بكل إننا ظالمين معكم يصيبون وجاء من الإنسان وضربنا مثلا ونسي خلقا قل يحييها الذي أنشأ ويقدر عليه الذي جعل من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منها توقدون. الله بقادر على أن يغمد الله ولا خلاق العالم يجب كل شيء وإليه ترجعون. آمين. سلام ما يصفون سلام رسول الله رب العالمين. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. فلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ولا ذكر من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس الناس من الناس. قال الله تعالى في شأن حبيب الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المكرمين وعلى عبادك الصالحين وعلى آل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعما يكافي مزيدا آمين. واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل على رسولك سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين اللهم ارزقنا علم التوحيد وعمل الإخلاص وحسن الخاتمة اللهم إنا نسألك صحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم إنا نسألك خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة اللهم طول حياتنا وحياة أهلنا وحياة أولادنا وحياة أمهاتنا وحياة آبائنا وحياة إخواننا وأخواتنا وحياة أساتذتنا وحياة مشايخنا في الأعمال الصالحات يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا كما ربياني صغيرا يا أرحم الراحمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا آمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ما دامت رحمتي يا رحمن نبينا سيدنا مولانا خير الانبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه واله وصحبه امتي سلام بما قالوا ما في الميلاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين شيخنا يا محي ديني يا حين البلاء بديني غير هذا اليقين مولانا هذا اليقين شيخنا يا محي ديني يا حين البلاء بديني غير هذا اليقين مولانا هذا اليقين شيخنا يا محي ديني أحي قلبنا بديني خير هذا اليقين مولانا هذا اليقين مولانا هذا اليقين عن بالهدي அன்பின் வடிவாய் மார்கநெறியில் எங்கள் இதயம் இலங்கவே அக்குள் யகீனில் உறுதியா
அச்சம் வைத்து ஆளும் எங்கள் பயணந்த நபி பேரரே ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மதின் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மதின் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஆலிஹி ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மதின் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸஹபிஹி ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மதின் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வ உம்மத்திஹி ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மதின் யா ரப்பி ஸல்லி அலைஹி வ ஸல்லிம். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வ ரஹ்மத்துல்லாஹி வ பரகாத்துஹு.